وقفي شوي. لا ولو حامل مش حامل، مبينة ناصحة. قد ما بتحشي. طيب اي متى ناوية تصيري حامل؟ عبالك تكوني مامي؟ اكيد. عبالك تكوني مامي قريبا؟ ان شاء الله. عن جد عم تحكي؟ والله. اي متى؟ حتخبرونا قبل؟ والله يعني ادعوا لنا الله يرزقنا. لا عم ندعي لكم بس بدنا نعرف قبل بنهار تزبط. لا سؤال رحمة، شو بتحبي اول؟ كثير هالقد كثير. شو بتحبي اول ولد؟ ايوه كثير هالقد اسم البرنامج. عملت نكتة على اسم البرنامج، انتبهت؟ انت عملت غنية على غنية. مزبوط مزبوط. ليك شو بتحبي اول ولد، صبي ولا بنت؟ والله اللي يجي من الله، بس انا احب البنوتات. ايه، واذا كان بنت شو حتسميها؟ رحمة. رحمة جونيور. رحمة جو ما بس عادي يعني، بس انتم بلبنان يوسف جونيور. والرجال شو حتسمي اذا طلع صبي؟ أليكس. شو؟ أليكس، ما عندنا شغل وعلى الرحمة. يعني اسم بيي.